اسمع يا زياد، انا اريد افتح مشروع هنا بالعراق، بس والله ما عندي راس مال. تعرف شلون نفتح مشروع؟ هو ماي بألف، امشي خلينا نفتح ماي. اقول لك ما عندي راس مال. هو بابا ماي بألف، نربح عليه اضعاف. الف؟ انت قصدك مليون لو 1000 دينار؟ لا، 1000 دينار، شنو مليون؟ بس ب1000 دينار اقدر افتح مشروع؟ ب1000 دينار تقدر تفتح. شلون؟ امشي خلينا نجيب ماي وانا اقول لك، امشي. عزام، هاي صندوق ماي وجبته. يعني انت هسه جبت لي هذا الصندوق مال ماي؟ ايه، بس هذا، امشي. يعني كله على حسابك؟ على حسابي، بألف. يلا خلينا نبدا شغل. هاي كلها الفلوس. والله اليوم ما شاء الله شغل الماي كلش زين. افضي صندوق وافضي صندوق واشتري غير اثنين، وافضي هذا واشتري هذا، لحد ما اجمع كل هاي الفلوس في ساعات بسيطه. والله الشغل مره حلو يا شيخ. ها عزام، لك شنو الفلوس؟ لك ها عزام، بعت له؟ لا، ما بعت اي ماي اليوم. انت عارف الشغل ما ماشي، العالم بالعطله وكلها عوائل ماشيه، وما ماكو شغل، يعني ماي ربع دينار والله ما طلعت، يعني تعرف. يلا تمام، في الله. دقيقة دقيقة زياد، لا تنسى الالف مالتك اللي جبت بيها صندوق. والله ما قدرت ادبرها، تعرف انا بربع واحد ما بعت، فان شاء الله يوم ثاني هيك ادبرها، تمام؟